السلام عليكم خاوتي خواتاتي، بعد ما درنا لكم ال chambre تاع يوزاسيف، دوك ان شاء الله حندير حاجة من كنت ماشي حاب نبان، بصح دوك حابينها لكم غير المشاهدين تاعنا. هذه ال chambre top بزاف من منتوجات اثاث ثقة، من معنى كلمة 100% من اثاث ثقة. والمشاهدين تاوعي انا ماذا بيا تشوفوها من لمحه صغيرة وعطوني اسم اللي تحبوا انتم تسميوها هذه ال chambre، تسميوها ان شاء الله. تابعوني بيناتنا، تبقى بيناتنا، تابعوني. هذيك خويا ما تصورش عليك، ما تصورش، مازال غدوه. وخوتي واش نقول لكم، هذه ال chambre ان شاء الله غدوه على 10 تاع الليل تابعونا في اليوتيوب في الصفحة، تلقاونا احنا في الخدمة و24 ساعة على 24 ساعة. تابعونا في اليوتيوب في الصفحة، كثرونا les j'aime وحنا رانا في الخدمة. سلام.